السلام عليكم. كنا هاد لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نكمل معكم هاد لابليكاسيون هادي. باقي لنا لا كيسيون 3 او لا كيسيون في لا فيديو اللي فات راه بديت معكم لو كور تاع الباري سونتر دو لو بلان بور لي بروميير باك سيونس مات اي سيونس اكسبيريمونطال. دوك نحاول نمشي نيشان لابليكاسيون. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم هاد لا بروبريتي اللي هي لوموجينيتي دو باري سونتر. نحاول ندير معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي وهاد لابليكاسيون هادي هادشي في لا فيديو الجاي ان شاء الله. دابا غنحاول نخدم معكم لا كيسيون 3 ولا كيسيون 4 من هاد لابليكاسيون هادي. Donc, la question 3, on a soit B deux points distincts du plan et M un point de la droite AB tel que la on pose AM est égal à T AB. La question l'oulania. قالوا لنا montrons que ولا montrer que حنا غنديرو هنا montrons que شنو خصنا نمونطريو بان ام لو بوين ام هي الباري سونتر تاع شنو تاع السيستيم ا. البوين تاع ا هي 1 موان تي اي لو بوين بونديري بي تي. مزيان بغينا نمونطريو واش سيتادير اشنو خصنا نمونطري باش نقول بان ام راه هو الباري سونتر تاع هاد السيستيم هذا. خصنا نمونطري بان نرجع لا ديفينيسيون. خصني نمونطري بان لو بوا تاع ا اللي هو ا موان تي فوا شنو فوا ام ا بلوس شنو بلوس لو بوا تاع البوان بي اللي هو تي فوا شنو فوا ام بي تيغالا فيكتور نول. الا مونطريت هادشي صافي راه هادشي هو لا ديفينيسيون تاع هاد اللي قالت هادي. مزيان غير رد البال عافاك هذيك البوان ام هذاك الباري سونتر خذو في لي فيكتور بجوج هو لوريجين ولا هو ليكستريميتي. انا هنا اختاريت انني ناخذو في لوريجين بجوج. مزيان دونك مناش غنطلق باش نمونطري هادي خصني نمونطري هادي. مناش غادي نطلق دابا في نظركم اشنو اللي عندي في لي دوني عندي حاجه وحده هي هاد ليغاليتي هادي. عندي غير هاد ليغاليتي هادي. مزيان دونك غنمشي نطلق منها نمشي بلي زيكيفالونس نوصل لهادي. قلنا شنو عندنا في لي دوني بان لو فيكتور ا ام est égal à شنو est égal à T AB si seulement si. مزيان دابا شنو خصني هنايا دونك في هاد لي فيكتور بجوج خص تبان ليا داك الباري سونتر اللي هو ام. هنا راه كاينه ام دونك خص تبان ليا ولكن اول حاجه غندير واخا نرجع بعدا تي اب بي جي دونك تعطينا ا ام ايتيغال شنو ولا موان تي ا بي تيغال لو فيكتور نول سي سولمون سي. دونك ا ام ها هي وهنا خصني ام دونك غندير موان تي وغادي نوتيليزي لا غولاسيون دو شارل. دونك تعطينا ا ام بلس ام بي تيغال لو فيكتور نول سي سولمون سي. دونك تعطينا ا ام moins T AM moins T MP est égal à le vecteur nul. مزيان هنا عندي ام وعندي ام نحاول نفاكتوريزي بلو فيكتور ام. دونك شحال يبقى لي تبقى لي حيت الكويفيسيون هنا هو 1 دونك عطينا ا موان تي ام بي. مزيان ولكن ردوا معايا البال عافاكم شنو عندي هنايا. انا راه باغي الفيكتور ام ا وهنا عندي ا ام. دونك شنو غندير غنخرج واحد الموان دونك 1 موان تي ها هو. دابا ا ام راه هي موان ام ا موان تي ام بي سي سومونس. هاد الموان هادي غادي نفاكتوريزي بها. هاد المو انا فاكتوريزيت بها. مزيان دابا هاد الموان ديال هنا غتعطينا موان زان فوا الفيكتور نول اللي هي فيكتور نول. دونك اش غتبقى لنا 1 موان تي ام ا بلس تي ام بي. دونك هاني مونطريت هادي. نقول هنا دونك اش نقول هنايا بان ام هو الباري سونتر تاع شنو تاع ا du point 1 moins t
et du point B de masse T. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنحاول نمشي معكم لا كيسيون بي. لا كيسيون بي شنو قالنا تما؟ مونطري كو سي تي عطاونا تي هو 2 sur 7 alors M est aussi le barycentre du système pondéré à 5 B gamma où gamma est un réel à déterminer. خصنا نحددو داك. مزيان. أول حاجة قلنا شنو هو ان؟ هو الباريسونتر تاع شنو؟ تاع A moins T et du point B de masse T. هادي عندنا مونطريناها في لا كيسيون A. دابا غنمشي نعطي لتي ديك 2 sur 7. فيما لقيت تي غادي نرومبلاسيها ب 2 sur 7. هادشي اللي درت دابا. ملي غنرجع هنا الدينوميناتور غتعطينا 5 sur 7 وهنايا غتبقى لنا بي دو بوا 2 sur 7. دوك شنو هي لا ديفينيسيون تاع هادي؟ هو 5 sur 7 ام ا بلس 2 sur 7 ام بي إيتيكالا فيكتور نول. تقدر تلقى هادي نيشان بلا ما تعاود هادشي. غتمشي نيشان ترومبلاسي هنايا. غتمشي نيشان ترومبلاسي هنا تي بديك 2 sur 7 وغتلقى هادشي بلا ما تعاود هادشي اللي انت ما بغيتيش تعاود. مزيان. سي سولمون سي. إلا رديتو معايا البال اشنا هو لو بوا تاع البوان هنايا هو 7 هو 5 اودي. دوكا شنو غندير باش نحيد هاد 7 هادي؟ غادي نملتيبلي هاد ليغاليتي كامله هاد لي مونبر بجوج غادي نملتيبليهم في 7. دوك ملي غنديفلوبي بهاد 7 غتمشي ليا 7 مع 7 وهاد 7 مع 7 دوك غتبقى لنا 5 ام ا بلس 2 ام بي إيتيكالا 7 فوا فيكتور نول راه هو لي فيكتور نول نيت. دوك اش غنقولهاش؟ لان هادي لا ديفينيسيون تاعاش غنقول بان ديك البوان اللي كتعاود في ميم في نفس البلاصه. هنا عندي لوريجين عندي لور دونك هذيك البوان اللي كتعاود راه هو الباريسونتر تاع شنو؟ تاع البوان ا. وشنا هو لا ماس تاع البوان ا؟ هو هاد الكويفيسيون اللي هو 5 في هاد الحاله اي دو بوان بي. اشنا هو الكويفيسيون هو 2 ولكن ضروري خص تكون عندك ديك البوان اللي كتعاود اللي هي الباريسونتر كناخذوها هي الباريسونتر خصها تكون كتعاود في لي فيكتور بجوجون في لوريجين ولا بجوجون في الاكستريميتي. دوكا شنو هي غاما؟ راه هي 2. مزيان. دابا هنا في هاد لا كيسيون هادي بحال طولت واحد شويه. من بعد اش غندير؟ اش كتقول لينا هاد لوموجينيتي تاع الباريسونتر؟ دابا علاش ما طبقتش معاكم هاد لا بروبوزيسيون هادي اللي قدامكم هنايا؟ لانني باقي ما درناهاش. نورمالمون كنا درناها غنديرو. اش كتقول لي ديك لا بروبوزيسيون؟ بان هاد لي بوين هادو الا مشيت ضربتهم في ميم غيال نون نول كيبقى الباريسونتر ما كيتغيرش، كيبقى ام هو الباريسونتر نيت. دوك هنايا بمعنى اخر بالنسبه لديك لا بروبوزيسيون غادي ناخذ كا هو 7 ملي غنملتيبليه هنا في 7 هاد 7 هادي ملي غنملتيبليه غتبقى لنا 7 5 2. الباريسونتر ما كيتغيرش ملي كنضرب هاد لي ماس بجوج ولا هاد لي بوا بجوج في ميم نومبر نون نول اللي هو 7 في هاد الحاله. مزيان. نمشي معكم دابا لا كيسيون 4. Donc, la question 4, elle nous a montré que le point G est le barycentre des points pondérés AX et B de masse Y. Où X et Y sont des réels à déterminer dans chaque des cas suivants. نمشي معكم للكا الأولانية نسميها الكا A. قلنا شنو عطاونا في ديك الكا الأولانية؟ بأن جي A le vecteur جي A moins 2 جي B est égal à le vecteur nul.
حنا شنو بغينا نمونطريو؟ بغينا نمونطريو بان جي هو الباري سونتر. دونك البوان اللي خصها تكون كتعاود هنايا هي جي، راها كتعاود. دونك اوتوماتيكمون اش غنقول هنايا؟ اوتوماتيكمون اش كتعني هادي؟ بان البوان جي هو الباري سونتر. علاش؟ لان هادي ساهله، جي كتعاود دونك هو اللي غيكون الباري سونتر. البوان ا شنو هو؟ لا ماس تاعها هو الكوفيسيون اللي هو 1، دونك داك الاكس في هذه الحاله كيساوي 1 بي، والكوفيسيون تاع ايكغيك ولا الكوفيسيون ايكغيك في هذه الحاله هو موان 2. دونك في هذه الحاله راه لقينا اكس هي 1 و ايكغيك هي موان 2. مزيان، نمشي معكم للكا الثاني. On a 2 sur 3 AG est égal à 1 demi JB. Si seulement ça. دونك هنا باش ندوي على الباري سونتر ضروري في ديك المومبر الثاني تاع ليغاليتي خص تكون فيه الفيكتور نوت. دونك هادي غنديها لهنا. دونك عطيتنا 2 sur 3 AG moins 1 demi JB est égal à vecteur nul. ولكن هنايا اشنا هي البوان اللي خصنا نمونطريوها؟ هي الباري سونتر، هي البوان جي ياك. واش بانت لك بان الجي راه كتعاود؟ الجي راه كاينه هنا وكاينه هنا، مزيان. ولكن غرد معايا البال، هنا راه كاينه في ليكستريميتي تاع الفيكتور وهنا راه كاينه في لوريجين. دونك ديك الجي خصك ترجعها بجوج في لي فيكتور، بجوج هي لوريجين ولا بجوج. دونك يا رجع هاد جي بي رجعها بي جي، ولا هاد ا جي رجعها جي ا، اختار اللي عجبك بجوجهم صحاح. انا غنرجعها بجوجهم في ليكستريميتي. دونك الاولانيه غنخليها وغندير هذيك الموا غنرجعها بلوس، ولكن رد معايا اش باغي ندير. راه غنقلب هذه غتعطينا بي جي. علاش؟ لان موان جي بي راه هي بي جي. دونك عندي ديك البوان اللي كتعاود اللي هي خصني ضروري جي، حيت قالوا لي في لا كيسيون مونطري كو جي. دونك جي هي اللي خصها تكون كتعاود. دونك جي راه هو الباري سونتر تاع شنو؟ تاع ا دو ماس 2 sur 3 اي دو بوان، سمحوا لي هنا فيرغول، اي دو بوان بي دو ماس 1 دومي. مزيان، كون رجعتي الجي هي غتعطيك هنا موان 2 sur 3 وانا غنعطيك موان 2 موان دومي. معنى اخر بحال باش ندوز من هذه لهذيك اللي غتلقى نتايا. الا بغيتي ترجع هنايا الجي هو لوريجين، يكفي انني ناخذ داك الكا تاع ديك لا بروبوزيسيون اللي من بعد غناخذ لك هو موانزه. خليو دابا هادشي بحال هكا، ماشي بالضروره تلقاو ميم اكس وميم ايكغيك. فهمتوني شنو قلت ياك؟ ماشي بالضروره هاد لي زيكس ولي زيكغيك ماشي بالضروره تلقاوهم بحال بحال. مزيان، نمشي معكم الكا الاخرى نسميها سي. عطاونا تما جي ا بلس جي بي تيكالا شنو؟ 2 بي ا. سي سولمون سي. اول حاجه خص في دوك لي مومبر واحد فيهم خص تبان ليا لو فيكتور نول. دوك شنو غندير هنايا؟ غنرجع هادي لهنا. دوك عطيني جي ا بلس جي بي موان 2 بي ا ايكالا لو فيكتور نول. هادي اول حاجه، حيت في لا ديفينيسيون ردوا البال تما راه كاينه الفيكتور نول. مزيان، سي سولمون سي. دوك شنو هي البوان اللي قالوا لنا في لا كيسيون مونطري راه هي الباري سونتر؟ هي البوان جي. مزيان، راه هنا كاينه هنا جي، هنا كاينه جي، ولكن هنا ما كايناش. دونك خصني ندخل ديك جي اون اوتيليزون لا غولاسيون دو شال. دوك عطينا جي ا ها هي بلس جي بي، هنا غنزرب واحد شويه غتعطينا موان 2 بي جي موان 2 جي ا. ما درت والو، غير دخلت جي وديفلوبيت بموان 2. مزيان، جي ا موان 2 جي ا هي موان جي ا. او رد هادي جي بي وهادي بي جي. دونك رد البال اشنو غندير؟ هاد جي واخا مزيان، هاد جي بي ها هي، وهاد موان 2 بي جي راه هي بلس 2 جي بي. علاش قلبت هادي باش نرجع جي هي لوريجين في لي فيكتور كاملين. دونك موان جي ا جي بي بلس 2 جي بي هي بلس 3 جي بي كالا لو فيكتور نول. دوك اش غنقول هنايا؟ غنقول بان جي
هو لو باري سونتر تاع البوان ا دو ماس موان 1 اها اي دو بوان بي دو بوا ولا دو ماس 3. بالنسبه اللي رجع هنايا اللي مشى بميم ميثود هنايا ورجع جي غتكون في ليكستريميتي، غيلقى هنا اكس غيلقاها هي 1 و y غيلقاها موان 1. مازال نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون الاخرى، البارتي الاخرى نسميها دي، الكا الاخرى الاخرانيه. قلنا 9 AG plus 8 AB égale à le vecteur nul si seulement si. قالوا لنا في لا كيسيون نمونطريو جي هو لو باري سونترال. دونك هنا راه كاينه جي، هنا ما كايناش، غادي نانترودوير جي اون اوتيليزون لا غولاسيون دو شارج. دونك غتعطينا 9 AG بلس 8 هذيك ا بي غادي نرجعها دابري شار هي ا جي، او دي ا بي غادي نرجعها هي ا جي بلس جي بي. دونك غتعطينا 9 ا جي بلس 8 ا جي بلس 8 جي بي. ردوا البال هنا درت واحد الموا باش نقلب هادي باش تعطينا انا بيج باش نرجع الجي خصها تكون، حيت هنا كاينه هادي في ليكستريميتي دونك حتى الاخرى خصني نرجعها في ليكستريميتي. ولا الا بغيتي ترجع هادي الا بغيتي تخلي هادي في لوريجين هادي تجي هادي خصك ترجع لوريجين حتى هي. المهم خص تكون في لي فيكتور بجوج في لوريجين ولا في ليكستريميتي. دونك سي سولمون سي دابري لا ديفينيسيون هادي شنو هي؟ هي لا ديفينيسيون داكشي اللي هاد ليكيفالونس بار ديفينيسيون. دونك جي اي لو باري سونتر du point A de masse 17 et du point B de masse moins 8. Donc لقينا X هي 17 و Y هي moins 8. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد البارتي سي، ندير معكم لا بروبوزيسيون وهاد لابليكاسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.